ايوا الاخوة شنقول لكم، والله كنا نفسيتنا مدمره، زعما لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. شكون اللي ما كرهش عباد الله السبيطارات والتعليم يتقادوا؟ شكون اللي ما كرهش يدي ولادو في الدخول المدرسي كاع ما يفكر في هذيك الفلوس اللي غيخلص l'école، la mensualité اللي يخلص l'école، ولا يفكر ان السبيطار غير يمرض يبغي يدير شي تحاليل يمشي يداوى فابور، ويلقى سكانيرات مقادين وخا كلشي مقاد. شكون اللي ما كرهش هاد الحياه؟ واحد الشيء اللي بغينا لبلادنا كاملين، بغيناها انها تكون احسن بلاد في الدنيا ويكون عندنا هادشي. ويلي ويلي ويلي، كان عندنا هادشي راه صافي صافي كملات. اللهم لك الحمد على دابا وعلى من بعد ان شاء الله. شنو نقول لكم، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، زعما كنقولها من كل قلبي، يا ربي دير شي تاويل الخير، وان شاء الله نشوفوا بلادنا احسن بلاد ونشوفوا المغاربة احسن شعب كاين في الكره الارضيه. والله شي كنقول لكم من قلبي. عندي حاجة اخرى بغيت نقولها لكم، طرات لي اليوم وماشي غير وحده، من بزاف stories. ايوا يا الاخوان، قسم عليا ما بيا تيبداو يوصلوني les messages، واحد شي ميساجات وسكرينيتهم، طبعا سكرينيتهم وغنحطهم لكم، ومازال نحطهم لكم في الوقت المناسب. الا عاودوا صيفطوا لي نعاود نحطهم، ومازال نحطهم لكم بحق الله العظيم. ماشي مغاربه، اللهجة ديالهم ماشي مغربيه. زعما حنا راك مغربي غير صيفط لك message ولا مغربية صيفط لك message، ملي كتكتب لك بالحروف المغربية ولا حتى بالحروف الفرنسية كتفهمي بان المغربي كيهضر معاك ولا المغربي كيهضر معاك. mais كيكونوا كتبان لك اللهجة مختلفه، كتعيقي. حنا راه مغاربة وكنعيقين، فهمتي؟ ماشي حنا ماشي زادين اول البارح، حنا تبارك الله قدام في هادشي. كيقولوا لك هضري على ولاد بلادك وخرجي مع ولاد بلادك وخرجوا الزنقة وديروا. من انتم؟ شكون نتوما باش تدخلوا وسط بيناتنا حنا مشاكلنا بيناتنا؟ حنا مغاربه، دابا تخيل معايا احنا مغاربة جالسين مع بعضياتنا، جاي واحد من لهي جاي باش اجي نقول لك شوفي سيري خرجي مع ولاد بلادك. شكون انت؟ شكون انت؟ وبيلي لا لا لا، مشاكلنا المغربية كتحلوا مع المغاربة مع بعضياتهم. البراني كيبقى بحال هكا، كيجلس كيربع في بلادو بحال هكا وكيشوف من بعيد، كيدخلش. ومنين غتجلس وتقرب وتفرج، وبالاحرى باش ما تفرج قابل شنو عندك في بلادك، الروينه اللي نايضه في بلادك قابله. انا عمرك ما تلقاني غير مخشيه مع الشينوا اللي كنقولوا نحلوا مشاكل ديال الشينوا مع بعضياتنا. jamais. مشاكلهم مشاكلهم، مش انا يا اختي، انا غا دايزه. oui، استغفر الله، مشاكلهم يفكوا من راسهم. ولكن انا باش يجي انا عندي واحد براني من XYZ ويجي يدخل في الحياة ديال المغاربة يقول حكا اجي نوريكم واش ديروا، لا خويا ما تقولش لينا ميرسي، حتى ليكم شكرا. ديوها في راسكم، ديوها في مشاكلكم، نبقى فرع على ديالنا. حنا ça va، حنا نواور. non non، دخل سوق راسك، اسمح لي، دخل سوق راسك، ديها في راسك، فهمتوني؟ داكشي اللي جاي من برا من هنا، non merci، ما بغيناكمش. مشاكلنا حنا المغاربة ما بدياتنا. شكرا، merci، au revoir. ولا زدتو عاوتاني صيفطوا ليا غنحطكم في story ديالي. bisous.